السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon، الفيديو هذا راح نحكي فيه على deux outils اللي راح يعاونوكم بزاف les présentations PowerPoint تاعكم، تقدروا تخدموا بهم حوايج حاجة professionnelle. ال site الاول يسموه Unscreen. قلنا هضرت لكم عليهم هذو les outils، mais حبيت ندير فيديو باش تعاودوا تولي ليهم à chaque fois باش ما تنساوهمش. Bon، ال site الاول يسموه Unscreen. Unscreen هذا ينحي l'arrière-plan تاع فيديو ولا GIF. قلنا GIF هو ال extension photo تكون animée. راح نعطيكم exemple كيفاش تقدروا تخدموا به، ومن بعد انت و l'imagination تاعك، يعني انت وكيفاش تخمم دير la présentation تاعك، تخمم في recherche sur internet باش تلقى شي اللي يساعدك وتنحيلو l'arrière-plan باش تستعملوه في ال présentation PowerPoint تاعك، soit vidéo ولا GIF. Bon، هذا هو ال site يسمو unscreen.com. شو تقول هو كاين des sites كيفو بصح fake، يعني ما همش، هذا هو اللي يمشي فيهم. Donc ندخلو ليه، تلقى upload clip هنا، upload clip. Donc تا تروح تحوس sur internet، en cas où لقيت فيديو ولا GIF اللي فيه arrière-plan، انت حاب تنحي هذيك باش يولي يبان transparent، تخدم بال site اللي نحكي لك عليه. مثلا حبيت ندير présentation اللي bac benzène. Bon، نهز le bac، la photo، ندير l'exemple هنا، نحط الباك تاعي هنا. Bon، الا كان تشوفو هنا la photo فيها ال vide شوية هنا، تقدروا تنحيوه باه يكون من بعد كي تصغروا الفوتو ولا تكبروها راح تكون la taille réelle. Très bien. Bon، عندي باك هنا، حبيت مثلا ندير له la flamme هنا، يبان شغل يكون réel خير. نتوما toujours تحطوا الشي اللي راكم تحوسوا عليه وتزيدوا له كلمة GIF. مثلا هنا bac benzène على بالنا باللي فيه flamme bleue، flamme bleue، donc نديرو fire، نديرو GIF. تقدروا تحبوا ديروا la flamme تكون noire rouge كيما هادو هنا، من بعد نقدروا نجيبوها bleue ثانية. مثلا هذه عجبتني، هذه ها عجبتني هذه، بصح ال problème c'est que l'arrière-plan noir. Donc انا واش ندير، نروح نحيها بال site اللي حكيت لكم عليه. Donc تسوفغاردي l'image، سوفغارديها، حطها وين تحب. مثلا حطيتها في البيرو، من بعد نروح نجيبها مثلا هكذا من ال bureau، copier، ونحطها هنايا، coller. L'idée تاعي اني نحط la flamme هنا فوق le bac باش تبان réelle يعني. بصح ال problème c'est que l'arrière-plan هنا noir، donc ما تفيدنيش. واش ندير، نروح لل site هنايا وندير upload، هذه اللي راكم تشوفوا فيها upload، ونعطيلو l'image اللي سوفغارديتها انا déjà في البيرو، هاني في ال desktop كيما راكم تشوفوا. نقول له open. هنا دوك يبدا ينحي لها l'arrière-plan، تولي transparent كيما راكم تشوفوا. من بعد نجي هنا download وندير GIF كيما راكم تشوفوا هنا، cliquer على GIF هكذا ونحالها l'arrière-plan. نجي نهز l'image تاعي، traiter، نديرو copier ونعاود نديها لل PowerPoint تاعي وندير coller. هنا تلقاو بلي نحالها l'arrière-plan هكذا، نقدر نخدم بها. وكما قلت لكم كنتو عندكم image هكذا، de préférence دير double clic وتلقى هذا crop هذه، ونحي لها ال vide هذا، من بعد la résolution تكون باهية، حتى تصغر تكبر ما تأثرش. Très bien. هذه نحيها، ما عندي ما ندير بها دركا، تولى درك هكذا. عطات لي ال bac benzène راه يبان réel، شغل يعني صح نار راهي شاعله وقاعد تخدم. قلت لكم كي تعودوا تحبوا تجملوا، تحب تجمل زوج حوايج مع بعضهم، donc soit تسيليكسيوني ب la souris ou bien تسيليكسيوني وحده وتبقى مابوي على contrôle هذيك في ال clavier هذيك CTRL، وزيد تكليكي على l'objet الاخر، تكليكي bouton droite ودير grouper، دير grouper هكذا باش من بعد تحب تصغر تبقى يتصغروا ويكبروا مع بعضهم. تحب تكري واحد اخر copier coller، مثلا هنا تقعد تحكي على la zone stérile كيما هما فين نحكيو حنا جماعة تاع biologie microbiologie et cetera. مراكش ما تحب دير TP ما باليش انايا. راح ندير لكم exemple اخر ب la flamme bleue. donc هنا برك تزيد في بلاصة fire، هنا تكتب قبلها bleu. Bleu fire. تخير وحدة اللي تكون تساعدك، مثلا مش عارف هذه ممكن نهزو هذه، هذه باهية. إذا كانت GIF، إذا كانت animée مش عارف، مكانش ماهيش تتحرك. شوفوها هنا، هنا مش عارف وين راهي. هذه بصح الأخرى كبيرة شوية، هذه تصلح هذه. donc sauvegarder save image، نديرها par exemple في download save، نروح ندير copier نحطها في ال PowerPoint تاعي وندير coller، تولو تلقاوها noir. donc ما تساعدنيش. كيف كيف باش نعاود نولي لل site تاعي، كليكي هنا unscreen upload ونعطيلو blue fire. كي نحيلها l'arrière-plan très bien، ونحيلها l'arrière-plan، نديرلو download وندير GIF. نروح l'image تاعي traitée، هاو يعاود يسميها لك بنفس الاسم ويزيد لها unscreen. Copier، نحي هذه دوك ما عندي ما ندير بها، ونحط l'image تاعي des transparents. هذو قلت لكم نحيهم احسن باه توليكم l'image خير. Voilà donc هذا ديرولو ungroupe باش نقدرو نسوبريميو هذه، ومن بعد نديرولو هذه. نصغروها شوية باش تكون ناسخة. Bon هكذا هاي باهية. كيف كيف تحبو ديرو grouper هكذا، عندكم la flamme bleue. هذا c'est un exemple، تقدروا ديروا حوايج بزاف بال GIF هذه et cetera. Donc انا عطيت لكم exemple واحد برك، نتوما دبروا راسكم. هذه c'est la première outil. Donc deuxième outil c'est un logiciel de traitement image vidéo. ال logiciel هذا راح يعطيكم la main ديروا حوايج بزاف. انا جربت بزاف les logiciels هذو اللي كونفرتيو. ال logiciel هذا واش يدير؟ يكونفرتي، يقص، يعطيك la main تكونفرتي مثلا فيديو من extension ل extension، يعطيك la main تقص ثاني la vidéo ومن بعد تونجستريها كيما حبيت، تكونفرتي فيديو تقلبو des images. وهنا l'image حنا beaucoup plus حنا تهمنا، قلنا GIF puisque animée ونقدروا نخدموا بها في les présentations بزاف. تحبوا ثاني دوك نوريكم كيفاش تقصوا ديروا GIF ولا ثاني تحطوا فيديو. اسمها la scène هذه اللي قلنا نكونفرتيوها، نحبوا نحطوها GIF ونحبوا نحطوها فيديو. نوريكم كيفاش تحطوها GIF وكيفاش تحطوها فيديو. الفيديو كيفاش يبقى يلوبي، وال GIF هاي bien sûr هاي وحدها تقعد تعاود. راح نحطوهم في زوج ونشوفوا شوفوا la différence، وانتم خيروا واش تحبوا اللي تساعدكم خدموا بها. الحاجة اللي لازم تعرفوها على ال logiciel هذا، ال logiciel هذا باللي هو في الحقيقة راه payant، بصح فيه la version gratuite وفيه la version payante. donc نتوما هنا تقدروا تخدموا ب version gratuite وشوية فيها شوية نقائص. انا راني جبت لكم، يعني على كل حال جبت لكم la version complète بال activation، راح نوريكم كيفاش تنستاليوها و même temps كيفاش تخدموا بها. نضربوا طله خفيفة برك على ال site. هذه هي l'interface تاع ال site. donc تحبوا تيليشارجيو منها تلقاو la version gratuite، mais انني جبت لكم la version complète، راح نوريكم كيفاش تنستاليوها و même temps كيفاش تاكتيفيوها. donc تكليكيو bouton droite هنا وديرو extraction، تنحيو la compression. ال logiciel راني نحطو تحت la vidéo، donc نتوما كي نحط لكم الفيديو، نحط لكم statut، تولوا تلقاو نكتب لكم رابط تحميل تاع ال logiciel هذا، تكليكيو برك تروحو تيليشارجيو ومن بعد تبع la vidéo كيفاش l'installation ساهله. خلاص ندخلو هنايا setup، accept، install. ça y est ما تحلش، سكر. بعد روح هنا تلقى crack، سكر، تكليكي تهز les deux fichiers هادو، تسيليكسيونيهم la souris، ديرو copier، كوبيهم، روح للبيرو، روح للبيرو راك تلقى l'icône تاع ال logiciel او جا هنا تلقاو، حوسو عليه، هاوليك، كليكي bouton droite عليه باليمنى ودير open file location، هاي ليك هنايا راح يديك لل répertoire d'installation تاع ال logiciel. تا les fichiers هذوك اللي درت لهم copier، كليكي هنا ودير coller، راح يجيب لك les fichiers هذوك، حطهم هنا في الريبرتوار. خلاص هكذاك خلصت انت l'activation تاعك. تعاود تروح تكليكي ال fichier تحلو normal، يتحلك ال fichier باش تقدر تبدا تخدم. نوريكم هنا كيفاش تخدموا به. هنا عندك la vidéo، تحب directement تحطها طيشها في وسط ال logiciel، ولا تكليكي ال bouton plus هذا باش تعطيلو la vidéo اللي حاب تخدم بها نتايا. bon راح نعطيكم l'exemple تاع ال présentation اللي خدمتها هنايا، اللي خادمها انا déjà عطيتها لكم، حطيتها لكم في ال groupe. Bon هاي ليك نوري لكم les scènes اللي خدمتهم انايا به. مثلا هادو اللي راكم تشوفوا فيهم كامل جايين من فيديو، يعني نتيليشارجي فيديو من بعد نهز la scène اللي تعجبني انايا، حاجة خفيفة برك نهزها منها. مثلا هادو، مثلا au lieu باش نقول maladies cardiovasculaires ونسكت يعني ونعقب، نحط قدامها scène خفيفة تاع فيديو، يعني تعاون بزاف اللي يكون يشوف تاعك تاتيريه بزاف. مش غير هذه، مثلا نقول cancer، مثلا كي نقول cancer نحط قدامها scène خفيفة خلاص تاع cancer. هذو les cellules اللي راكم تشوفوا فيهم تمد تاتيري l'attention تاع اللي راه قاعد يشوف فيك. هذو كامل c'est des vidéos وهزيت منهم scène خفيفة برك. La scène هذيك تقدروا تحطوها قلنا GIF ولا تحطوها فيديو. Donc نديرو حنا les deux cas. مثلا نتاع الفيديو هذا تاع les maladies cardiovasculaires. Bon، تروح لل logiciel، نروحو نهزو la vidéo اللي هدرنا عليها. Vidéo، les vidéos bien sûr راكم تلقاوهم في يوتيوب برك، تلقاو les vidéos، تلقاو بزاف. مثلا هنا هاي la vidéo اللي حكيت لكم عليها، voilà هاي ليك. Donc من بعد واش ديرو نتوما؟ تخير l'extension اللي حاب تبدل ليها. مثلا راح نبدا بال GIF، نحب نحطها GIF مثلا، نروح photo image ونخير GIF، هاي ليكم GIF. ومن بعد هنا نتوما GIF لازم تخيروا la qualité تكون مليحة. Donc تقدر دير large، هذه large GIF، ولا تحب دير ال output format هنا تموديفي كيما حبيت. كليكيو هنايا وديروا bon ال frame خلو original، هذه l'origine خليوها origine باش تقعد la qualité كيف كيف يعني. ال frame per second هذه ديرها maximal 30، خليها كيما هكذا تخرج لك qualité fort، يعني كيما الفيديو تخرج لك. اذا كان عندك vidéo HD يقعد كيما راه، تقعد يعني la qualité ما شاء الله. دير OK، بعد تلقاو المقص هذا هنا، تحط la vidéo، تحط ال curseur هنا وين ما حبيت تحبس. مثلا هنا la scène، نهز مثلا la scène هذه الاولى برك، هنا مثلا هنا حتى يولي القلب هذا وحده هكذا. Donc هو يحط لك هنايا كما راك تشوف ال segment هذا شحال فيه، هذا مثلا راني درت فيه قداش فيه 9 secondes. ها تكليكي برك على l'enregistrement هنا، enregistrer، راح يكونفرتيه ويحطولك GIF. Voilà راح يعطيك directement l'emplacement تاع ال fichier تاعك، تولى هنا و l'extension تاعو GIF. نهز copier ونروح لل PowerPoint تاعي. Bon هادو ونحط ال GIF تاعي، هاي ليك. ها la qualité تقعد مليحة، يعني اذا كان تيليشارجيت فيديو مليح راه يخليها لك كيما قلنا، يخليها لك مليح. Très bien. Donc l'avantage تاع ال GIF انه يقعد يلوبي كيما هضرنا قبيل، تسمى كي يخلص يعاود chaque fois يعاود l'animation. هذا هو l'avantage تاع ال GIF. دوكا نروحو نديرو نفس الشيء بصح نديروها vidéo. Donc نروح هنا، l'inconvénient تاع ال GIF c'est que كبر la taille تاع ال présentation PowerPoint، mais normal. سما كي تحبوا مثلا تبارطاجيوها، parce que صابني des étudiants قالوا لي كي تكبر تقدروا ديروا Google Drive وتبارطاجيوها حتى وتكون كبيرة، قد ما تكون كبيرة عادي ما كاينش مشكل. Donc نروحو نديروها فيديو. كي نحبو نديروها فيديو راح نخير نفس la scène، شو هنا راح نبدل l'extension. Donc نسكر هنايا، هنا راح نقلبها فيديو ونخير par exemple MP4، MP4 مليحة، وندير original، معليش خليه original سما الفيديو مليح. نعاود نولي هنايا المقص، نخير نفس la scène وندير enregistrer الفيديو ثم يتريتيه. هاو فيديو، هاي l'extension MP4 وهذه GIF. Donc انا نهز تاع ال MP4 copier كيما قبيل ونحط coller. هنا كي نجي راح ندير دوك la présentation تاعي، الا كان تولهو GIF هو يتانيما وحدو، الفيديو لا، الفيديو لازم حتى انت تجيب ال curseur و démarrer، ديرو démarrer، تبدا l'animation تاعك، من بعد كي يخلص يحبس. حنا باش نقلبو هاد نقلبوه يدير كيما GIF، donc نتوما واش ديرو؟ تكليكي double clic هنايا وتروح ال playback، تروح l'anim هنايا، دير lecture automatique، ال volume نحيه parce que les vidéos تلقى فيهم ال son، انت في ال présentation تاع اللي تهدر donc ما يكونش كاين ال son، وتكليكي هنا loop until stopped، هذه loop until stopped. donc انا دوك كي ندير animation راح يبقى يدير كيما GIF. و l'avantage تاع الفيديو c'est que هنا ما la taille تاعو صغيرة مش كيما ويبقى هكذا يلوبي باش كان ريقلناه. donc تقدروا تخدموا بالفيديو مش شرط GIF، حتى الفيديو برك في l'animation راكم تولوا ديروا الشيء اللي درتو انا درك باه يولي يسمى كي يخلص يتعاود، يبقى يتعاود. بصح تولى هنا la taille تلقى الفيديو في 1.67 وهذا 40، يعني différence كبيرة في la taille، يعني الضعف تاعو أكثر من 20 خطرة، يعني حاجة كبيرة. l'essentiel دوك نتوما راكم تعرفوا la méthode soit بال GIF ولا بالفيديو، نتوما اخدموا كيما تحبوا. Les vidéos راني قلت لكم تيليشارجيو من يوتيوب برك، تحبوا اليوتيوب تيليشارجيو الشي اللي باغيينو على حساب الشي اللي راكم تحوسوا عليه. مثلا كيما هدرنا وحوسوا beaucoup plus en anglais، en anglais تلقاو بزاف les vidéos. Donc مثلا نتوما هنايا كون تشوفوا الفيديو واش مكتوب 3D medical animation، يعني toujours نتوما في الفيديو زيدو des mots clés اللي يخليو les vidéos هادو يخرجوا لكم animation 3D et cetera. مثلا هاك تاع ال cancer وتزيدوا لها 3D cancer 3D medical animation، تلقاو des vidéos بزاف. Téléchargement كاين بزاف les logiciels باش تقدروا تيليشارجيو فيديو من اليوتيوب، مثلا كيما l'IDM Internet Download Manager، كاين YouTube Downloader et cetera، كاين بزاف les logiciels. تيليشارجي نتا la vidéo وتشوف la scène اللي تساعدك، هز la scène تكون فيها مثلا 10 ثواني 12 ثانية، حطها في l'exposé تاعك، راح تزيد تاتيري l'attention بزاف تاع الانسان اللي يتبع فيك، و même temps يفهم سما كي تكتب له كلمة وتكتب له قدامها scène صغيرة، تعاون بزاف، تعاونك انت وتعاون اللي راه يسمع فيك. هذه هي l'essentiel. او عندكم الفيديو كاش ما يكون عندكم استفسار خلوهم لنا في les commentaires ان شاء الله. ربي يوفق ان شاء الله.